فيش غيرك بده يشرب قهوة؟ طيب انا بدي اروح على قهوة ثانية، ما سالتش حالك ليش قهوتكم دائما فاضية؟ لا معلم خلص بالله عليك بدون عنف، انا بطيب لحالي بدون عنف. لا تفرط بكوادرها، ما سمعت يا حبيب والله فنجان قهوة ساده. دقيقة، ايش مالك بتصرخ؟ بصيح انا بصيح، انت كثير مستعجل، يما هسه فتت صرتك تطلب. ومتى بدك اياني اطلب؟ يا حبيبي استنى دورك، فكر حالك لحالك عايش في هالبلد، فيش غيرك بده يشرب قهوة؟ مش فاهم عليك. روح اسحب دور وخذ موعد ورجعنا بعدين. لا هذا اسمه هبل وقلة احترام للزبون. هبل؟ مش عاجبك روح شوف لك قهوة ثانية. طيب هون في نظام وانا بمشي عليه، فاهم؟ طيب انا بدي اروح على قهوة ثانية، ما سألتش حالك ليش قهوتكم دائما فاضية؟ يا شاكر خبرني، اللجنة بعثوا توصياتها؟ مش وقت اللجنة هسه معلم، راسي راسي راح يفقع، راح ينفجر، يعني مش قادر، خدني على الدكتور مشان الله. محرز ياخذك على الدكتور عشان راسك بوجعك. انت بدك تعمل زي ابو وديع، نزلوا له 3 عيادات وطابورين ممرضين وممرضات عشان تنزل تغني بجرش. ها طب ليه ما تعمل زي مجد الرومي؟ مجد الرومي داخت وهي على رأس عملها، لا شكت ولا بكت. يا معلم افهمني، انا مش قادر اجمع، يعني كيف بدي اقول لك، بخربط. طب طب يعني مثلا بطلبوا نسكافيه، ايوه، بجيب كابتشينو، كمل سامع. بطلبوا مراميه، ايوه، بجيب كزبره، مش عارف شو مالي. لا لا حلك سهل يعني راسي بوجع وحاس في شيء، انا حاس في. ماشي ماشي يعني تعال. لا معلم خلص بالله عليك بدون عنف، انا بطيب لحالي بدون عنف. مين قال لك ان انا بدي استخدم العنف؟ ساعد زمان بترجع حال العال وعقلك بركز في محله. تعال هات شوف. بدي اعرف بدي اعرف ليش الزبون طلع معصب. اخ يا معلم قال الخدمة زبالة مش عاجبته، قلت له روح شوف لك قهوة ثانية. طيب مزبوط، معناته لازم اخصم عليك يومين. وال هذا انت حكمت علي زي ما حكم مع وزير الاشغال السابق، شهر سجن و500 دينار غرامة. وانت لازم تتحمل اكثر منه لانك اهملت القهوة. بس قل لي انت، لجنة القهوة ردت خبر؟ طيب أنا هسه عندي شغلة لازم أعملها، عن إذنك. يلا يا شاكر، هيا جهزت، طلع علي قهوة الحرية بإدارتها الجديدة، قوم علق لي إياها برا، يلا. ها. اسمع، من هسه وطالع بتناديني المعلم حسام. طيب يا معلم حسام. الربطة اللي على راسي هاي شكلها مش ظابطة. اجمد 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 اجمد، انا بدي منك كوباية مي، راسي بوجعني، راسي رايح ما ينفلق. روح جيب لي كوباية مي بسرعة. حاضر معلم. بسرعة. اخ يا راسي، اخ يا راسي. أوف. طاق طاق طاقية، خبر وخبرين ومية، شاي بحليب وينسون زهورات وميرامية. تبع معنا على الأخبار وشوف الخلطة السحرية، وضع البلد زوق الزوق، وضع الأمة العربية، لا فساد ولا بطالة ولا فقر ومحسوب.